في سنة 1898 أصدر الكاتب مورجان روبرتسون رواية سماها العبث أو حطام سفينة التيتان. كانت بتدور أحداثها حوالين سفينة ضخمة بتسمى تيتان، اعتبرها في أول الرواية إنها غير قابلة للغرق. في أثناء رحلتها اصطدمت بجبل جليدي وغرقت السفينة في المحيط الأطلسي في ليلة باردة، وصنفت الرواية على إنها رواية خيالية. الغريب إن بعد 14 سنة تكررت نفس أحداث هذه الرواية في الحقيقة مع سفينة تايتانيك. في 10 إبريل سنة 1912 انطلقت أول رحلة للسفينة تايتانيك. تايتانيك كانت أكبر سفينة في العالم وأكثرها فخامة وسرعة في هذا الوقت. كانت السفينة بتحمل عدد كبير من الأثرياء والطبقات الراقية في أمريكا وإنجلترا، وكانت بتحمل أيضا عدد من المهاجرين اللي كانوا في طريقهم لأمريكا للبحث عن حياة أفضل. كان قائد السفينة القبطان ذو الخبرة العالية إدوارد جون سميث، البالغ من العمر 62 سنة، واللي كان مخطط إن الرحلة دي تكون آخر رحلاته يودع بها سنوات كتيرة قضاها في عالم المياه والمحيطات. كان طول سفينة تايتانيك 269 متر وعرضها 28 متر، وبترتفع عن سطح البحر 18 متر، وكانت بتبلغ سرعتها القصوى 23 عقدة ما يعادل 43 كيلو متر في الساعة. الحمولة القصوى للسفينة 3547 شخص بما فيهم الطاقم، ووزنها 52310 طن. فيها 3 مصاعد كهربية في الدرجة الأولى ومصعد في الدرجة الثانية. اسم التايتانيك بيعني المارد، وهي أضخم سفينة ركاب شهدها العالم في هذا الوقت. وتكلف بناء السفينة في هذا الوقت 7.5 مليون دولار ما يساوي 400 مليون دولار الآن. كانت السفينة في الوقت ده على درجة عالية من الفخامة بتدعو للإعجاب. مرايا زجاجية ملونة وألواح خشبية مزخرفة وسلالم كبيرة ومسبح مدفأ وحمام تركي وحمام كهربائي وصالة ألعاب رياضية وملعب سكواش و4 مطاعم و2 محل للحلاقة ومكتبة كبيرة وقاعات فاخرة وغرف استقبال. كانت درجات الأمان اللي بنيت عليها عالية جدا، وكان بيعتقد وقتها إن هذه السفينة غير قابلة للغرق. وايت ستار لاين هي الشركة اللي قامت ببناء تايتانيك، وتم البدء في بنائها في 31 مارس سنة 1909، وصممت لتكون أكبر السفن وأكثرها رفاهية. صممت السفينة بواسطة ويليام بيري مدير وايت ستار والمهندس المعماري البحري توماس أندروز، وبتمويل من المصرفي الأمريكي جون مورجان. وكان نائب شركة وايت ستار لاين فيليب فرانكلين واثق تماما من أمان هذه السفينة، وخرج في حديث أمام جمهور كبير بيعلن أن هذه السفينة غير قابلة للغرق. بعد يومين من انطلاق الرحلة وفي 12 إبريل سنة 1912 بدأت تايتانيك في تلقي تحذيرات من وجود جبال جليدية في المحيط وإنها بتمثل خطر على السفينة. وفعلا غيرت السفينة مسارها مرتين لتجنب هذا الخطر. كانت السفينة بتسير بسرعة 21 عقدة ما يعادل 40 كيلو متر في الساعة. بعد يومين آخرين في 14 إبريل سنة 1912 تلقت تحذيرات أخرى بوجود 7 جبال جليدية، لكن القبطان سميث والطاقم تجاهلوا هذه التحذيرات ولم يبطئوا من سرعة السفينة. في نهاية اليوم وبعد غروب الشمس بدأت درجات الحرارة في الهبوط، وكان القمر مختفيا في هذه الليلة وكانت الرؤية منخفضة. كان في مقدمة السفينة منصة صغيرة على ارتفاع بتسمى عش الغراب، عبارة عن نقطة مراقبة بيجلس فيها شخص أو 2 حتى يتمكنوا من مراقبة مسار السفينة أو أي عوائق قد تعترضهم. ولكن هذه المنصة في مقدمة السفينة كانت بتتعرض لدرجات حرارة منخفضة جدا نتيجة للرياح الباردة مع سرعة السفينة، وبتجعل الأشخاص الموجودين عليها بتدمع عيونهم مما يصعب عليهم الرؤية الواضحة. في مساء هذه الليلة وبالتحديد الساعة 11:39 كان على المنصة رجل بيدعى فريدريك فيليب. فجأة رأى أمامه جبل جليدي ضخم. بسرعة دق جرس الإنذار 3 مرات حتى ينبه طاقم السفينة، ورفع الهاتف واتصل بهم وإنه يجب عليهم تغيير مسار السفينة فورا. تلقى الضابط الأول ويليام موردروخ الرسالة وأشار إلى غرفة المحرك لتوجيه السفينة إلى جهة اليسار، ولكن الجبل الجليدي كان اقترب جدا. بعد دقيقة واحدة فقط في الساعة 11:40 ارتطمت السفينة بالجبل الجليدي في الجانب الأيمن من السفينة، وفجأة رفعت بسرعة من الأمام إلى أعلى. كان جبل جليدي ضخم طوله 200 في 400 قدم بحجم ملعب كرة القدم، ومرتفع في محاذاة منصة المراقبة. وبيقدر العلماء أن وزن الجبل الجليدي كان بيبلغ 1.5 مليون طن، وأنه بيرتفع عن سطح الماء 10 متر وفي الماء 80 متر. نتيجة للاصطدام أحدث ثقوب في الجسم الرئيسي للسفينة وأحدث أضرار جسيمة لسفينة تايتانيك.
القبطان سميث والمهندس المعماري توماس أندروز بدأوا في البحث عن حجم الضرر اللي لحق بالسفينة، وكانت الصدمة عندما رأوا الأضرار وأدركوا على الفور أن السفينة على وشك الغرق. ظنوا من البداية أن السفينة غير قابلة للغرق لخصائص الأمان العالية فيها، واللي بتحتوي على طبقتين لجسم السفينة، إذا تلفت طبقة منهم تستطيع الطبقة الأخرى إنقاذ السفينة. وكان هيكل السفينة مقسم إلى 16 حجرة منفصلة، حتى لو امتلأت 4 حجرات بالماء ستظل السفينة في أمان. ولكن التأثير اللي أحدثه الجبل الجليدي على جانب السفينة في المقدمة أثر على 6 من أصل 16 حجرة تم اختراقها بالماء. كان الحد الأقصى 4 حجرات تمتلئ بالماء، ولكن الماء غمر 6 حجرات، مما يعني أنه لا يمكن إنقاذ السفينة من الغرق. بعد 20 دقيقة من الاصطدام في الساعة 12 أمر القبطان سميث بإرسال مكالمة استغاثة عبر الراديو، ربما تسمع أحد السفن القريبة وتأتي لإنقاذهم. جاك فيليبس بدأ في إرسال إشارات استغاثة مرات عديدة، ولكن في كل مرة لم يأتي أي رد، ولم تتلقى أي سفينة نداء الاستغاثة. وبعد 20 دقيقة أخرى الساعة 12 و20 دقيقة صباحا كان هناك سفينة بتسمى RMS كارباسيا، وتم رصد الإشارة ونداء الاستغاثة فيها، وتحركت السفينة بالفعل نحو تايتانيك. ولكن المشكلة إن هذه السفينة كانت بتبعد 58 ميل عن تايتانيك، ما يعادل 107 كيلو متر، ولو تحركت بكامل سرعتها 15 عقدة في الساعة فسوف تستغرق 3 ساعات ونص للوصول إلى تايتانيك. أفراد طاقم تايتانيك بدأوا في إطلاق مشاعل وصواريخ في السماء على أمل أن تلاحظها أي سفينة قريبة، ولكن للأسف كانت السفينة كارباسيا هي الوحيدة اللي تلقت الإشارة، ولم يكن هناك أي رد من أي سفينة أخرى. قام القبطان سميث بإجلاء الركاب من على تايتانيك باستخدام قوارب النجاة، ووفقا للبروتوكول المعمول به تم إعطاء الأولوية للأطفال والنساء لركوب قوارب النجاة. في بداية الأمر ركاب السفينة لم يصدقوا أن السفينة يمكن أن تغرق، حتى أنهم كانوا بيلعبوا على سطح السفينة بكرات التلج اللي سقطت على السطح بعد الاصطدام. وأول قارب نجاة لم يركب فيه سوى 28 شخص فقط، على الرغم أن القارب كان بيتسع ل 65 شخص. مع مرور الوقت بدأت الحجرات الأخرى بتمتلئ بالماء، وبدأت السفينة تميل تدريجيا، وبدأ الركاب يدركوا أن السفينة يمكن أن تغرق فعلا، وبدأوا في الجري وحدثت فوضى ورعب. في الساعة 1 صباحا ملأ الكثير من الماء المقصورات في الأمام، واختفى الجزء الأمامي من السفينة تحت الماء، وبدأت الفوضى والصراع من أجل الحصول على مقعد في قوارب النجاة. المشكلة الكبيرة إنه لم يكن على السفينة سوى 20 قارب نجاة فقط بتستوعب تقريبا 1200 شخص، ولكن كان عدد ركاب السفينة 2200 شخص. في الساعة 2:05 صباحا تم إنزال آخر قارب نجاة من تايتانيك، ولكن تبقى على السفينة 1500 شخص. حاول بعض الأشخاص الحصول على مكان في آخر قارب، وبعض الأشخاص رضوا بمصيرهم وبقوا في السفينة، والبعض ألقوا بأنفسهم في المياه. شهود العيان قالوا إن السفينة انقسمت إلى نصفين في حوالي الساعة 22 صباحا، ثم بدأت تغرق ببطء، ولم يستمر الأمر إلا 3 ساعات حتى غرقت تايتانيك بالكامل، السفينة الغير قابلة للغرق. اللي ألقوا بأنفسهم في المياه اللي بتبلغ درجة حرارتها -2 درجة مئوية لقوا حتفهم نتيجة لانخفاض درجة حرارة جسمهم، إلا القليل ممن استطاع السباحة والوصول لقوارب النجاة. لا يستطيع أي إنسان الاستمرار على قيد الحياة في هذه المياه الباردة إلا فترة تتراوح من 20 إلى 40 دقيقة. بيقال إن القبطان سميث بقى على عجلة القيادة حتى النهاية، وحتى غرقت تايتانيك بالكامل. من الموقع وفي الساعة 3:30 إلى 4 صباحا وصلت سفينة إنقاذ، ولكن الوقت قد فات. نجحت السفينة في إنقاذ 705 شخص ممن كانوا في قوارب النجاة. بعد غرق تايتانيك بدأت تظهر بعض الأسئلة، وبدأت تحقيقات، وظهرت بعض الحقائق المجهولة. تم اكتشاف أنه كان هناك سفينة أخرى بتبعد عن تايتانيك 37 كيلو متر في هذه الليلة، وهي السفينة SS كاليفورنيا، واللي أصدرت تحذير قبل ساعة من ارتطام تايتانيك بوجوب الحذر لأن هناك الكثير من الجبال الجليدية في المحيط. بعد ذلك في تمام الساعة 11:15 قام مشغل الراديو على هذه السفينة بإيقاف تشغيل الراديو، وتوقفت السفينة كاليفورنيا تماما في المحيط ودون أي تقدم تجنبا للخطر، ولذلك لم تستقبل إشارة الاستغاثة التي أرسلت من تايتانيك الساعة 12 صباحا. كانت السفينة قريبة من تايتانيك لدرجة أن ركاب سفينة تايتانيك تمكنوا من رؤيتها في الأفق عن بعد،
ولكن السفينة كاليفورنيا لم تأتي حتى عندما أضاءت الصواريخ والمشاعل، وبيقال أنه بعد الساعة 12 رأى أفراد الطاقم على السفينة كاليفورنيا الصواريخ بتطلق من تيتانيك، وأبلغوا القبطان ستانلي لورد، لكن القبطان أصر إنها لم تكن إشارة استغاثة وإنها للتعريف عن نفسها ومكانها. ولو إنه اهتم بالموضوع وأخده على محمل الجد، كان من الممكن إنقاذ الكثيرين من الركاب في سفينة تايتانيك. في صباح اليوم التالي عندما قاموا بتشغيل الراديو الخاص بهم، تلقوا المكالمات اللي كانت أرسلتها تايتانيك. بدأوا في التحرك ووصلوا للمكان، ولكن لم يروا سوى جثث تطفو على سطح الماء. واكتشف المحققون في مأساة تايتانيك أن قوارب النجاة لم تأخذ عددها الكامل، وقوارب النجاة لم تكن كافية لأن الشركة المصنعة اعتقدت أن السفينة غير قابلة للغرق وقوارب النجاة غير ضرورية. كذلك قبطان السفينة سميث لم يجري تدريبات على السلامة. كان الخطأ اللي ارتكبه قائد السفينة روبرت هيشنز عندما تم إطلاق إنذار بوجود جبل جليدي. قام الضابط بتوجيه السفينة في الاتجاه الأيمن لعدم فهم الإشارة، وهو الاتجاه نحو الجبل الجليدي، وعندما أدرك خطأه وحاول تصحيح الاتجاه كان قد فات الأوان. أحد التقارير إن البحري ديفيد بلير مساعد القبطان كان في جيبه مفتاح غرفة المناظير المزدوجة، وقبل ساعتين على إقلاع السفينة جاء الأمر باستبداله، ونسى المفتاح في جيبه ولم يسلمه لمن تولى المهمة مكانه على متن السفينة. وكان يمكن للمناظير المزدوجة أن ترى عن بعد وتنقذ السفينة قبل بلوغها للجبل الجليدي. ولاحقا في سنة 2007 في مزاد علني تم بيع هذا المفتاح بقيمة 90,000 جنيه استرليني. وفي سنة 2010 غاصت بعثة استقصاء أمريكية فرنسية للبحث عن حطام السفينة على عمق 3840 متر، وأصدرت تقرير عكس ما كان سائدا، جاء فيه أن السفينة لم تغرق لارتطامها بالجبل الجليدي، بل بدأت تتفكك وهي ما زالت على سطح المياه، لأن نحو 3 ملايين مسمار لتثبيت الصفائح المعدنية انفرطت بقوة الصدمة وبدأت في الغرق. توصل التحقيق البريطاني أن تايتانيك قد تلقت العديد من التحذيرات بشأن جبل جليدي، ولكنها صارت رغم ذلك بأقصى سرعتها، على الرغم أنه في مثل هذه الحالات يجب أن تتوقف السفينة، وإن صارت يجب أن تسير ببطء. بعض الأقاويل قالت إن السبب هو جوزيب بوروس رئيس مجلس الإدارة والعضو المنتدب لشركة وايت ستار المصنعة لتايتانيك، وإنه أثر على القبطان سميث وضغط عليه للحفاظ على سرعة السفينة لتكمل السفينة رحلتها في 6 أيام وتحطم الرقم القياسي في الوصول، حتى يتم إثبات أن تايتانيك لم تكن أغلى وأكبر وأفخم سفينة فقط، ولكنها أسرع سفينة أيضا. هذه الكارثة غيرت صناعة السفن في جميع أنحاء العالم، وتم بعدها وضع العديد من اللوائح والمعايير لتجنب مثل هذه الكوارث في المستقبل. في عام 1914 تم تعيين دورية الجليد الدولية حتى يمكن تنبيه السفن القادمة حول الجبال الجليدية في طريقها، وتم التوقيع على اتفاقية دولية لسلامة الأرواح في المياه، واللي وضعت معايير جديدة فيما يتعلق بالسفن، منها أن يكون على السفن عدد قوارب نجاة يكفي لعدد الركاب. عندما غرق التايتانيك استغرق الأمر 70 سنة للعثور على حطامها تحت الماء. في سبتمبر سنة 1985 استطاع مستكشف المحيطات الأمريكي روبرت بالارد من العثور على حطام تايتانيك، وتم العثور على حطامها على عمق 3840 متر تحت سطح المحيط، وتم العثور على قطعتين منفصلتين من السفينة المسافة بينهم 600 متر. اليوم وبعد مرور 110 سنة على حادثة غرق تايتانيك ما يزال سحر هذه السفينة في أذهان الناس. في عام 2012 خطط الملياردير الأسترالي كلايف بالمر لتصنيع سفينة نسخة ونموذج مقلد من تايتانيك الأصلي، وسوف تبحر في نفس الطريق، وكان من المقرر الانتهاء من تصنيعها في سنة 2016، ولكن حتى الآن لم يكتمل بنائها. وحتى لو اكتمل فلن يهتم الناس بهذا المشروع، لأنهم ما زالوا يذكرون ما حدث لهذه السفينة. في 18 نوفمبر سنة 1997 تم إنتاج فيلم سينمائي ضخم عن المأساة اللي حدثت للسفينة تايتانيك، قام ببطولته ليوناردو دي كابريو وكيت وينسلت ومن إخراج جيمس كاميرون. اتكلف الفيلم اللي مدته 195 دقيقة مبلغ 200 مليون دولار، يعني الدقيقة الواحدة في الفيلم اتكلفت أكتر من مليون دولار، ولكن الفيلم حقق إيرادات تجاوزت 2 مليار دولار. توفى آخر راكب من ركاب تايتانيك الناجين في عام 2009، وهي ميليفيا دين، وكان عمرها 2.5 شهور عندما غرقت تايتانيك. هجرت مع عائلتها لفتح متجر تبغ في الولايات المتحدة، نجت عائلتها ولكن توفى والدها في غرق السفينة. لم يتم العثور إلا على 328 جثة فقط، واستقر الباقون في قعر المحيط المرعب في أسوأ حادثة بحرية في التاريخ. دائما مرحبا بكم.
ودمتم بخير.